أخطر 5 أخطاء بيقع فيها مترجمي الكنيسة وإزاي تتجنبهم قبل ما يحصلوا. أهلا بيكم مرة تانية في سلسلة الترجمة الفورية للعظات والدراسات المسيحية خطوة بخطوة. إحنا مش بنتعلم ترجمة وبس، إحنا بنتعلم خدمة. وصوتك مش مجرد صوتك جسر بين كلمة الله وناس مستنياها توصلهم صح. الحلقة دي مهمة جدا لأن أحيانا مش اللي بيوقع المترجم هو قلة المعرفة، لكن أخطاء صغيرة بتتكرر وللأسف ممكن تبوظ المعنى بالكامل. النهاردة هنكشف أخطر 5 أخطاء بيقع فيهم حتى المترجمين الشاطرين، ولو فهمتهم كويس مستواك هيقفز فجأة. خلينا نبدأ الخطأ الأول. أول غلطة وأشهر غلطة إنك تمشي ورا المتكلم كلمة بكلمة. المشكلة هنا إن اللغة مش نسخة طبق الأصل. الإنجليزي ترتيب جملة، العربي ترتيب تاني خالص. لو حاولت تلاحق كل كلمة هتضغط على دماغك وهتتلخبط، وفي الآخر المعنى يطلع مهزوز. الصح إيه؟ ترجم الفكرة مش الكلمات. لو قال The Lord is not late, he is intentional. ما تقولوهاش حرفيا الرب ليس متأخرا، هو مقصود. الترجمة الصحيحة الرب مش بيتأخر، هو عنده توقيت مقصود. شايف الفرق؟ الفكرة وصلت والروح محفوظة. الخطأ الثاني إضافة تفسير من عندك. أحيانا الحماس يخدعنا، تحس إنك عايز توضح أكتر فتزود كلمة أو جملة تفسيرية، لكن هنا لازم تسأل نفسك هل ده كلام الواعظ ولا ده رأيي أنا؟ المترجم مش واعظ بديل، هو ناقل أمين. لو الواعظ قال God is calling you ما تضيفش ربنا بينادي عليك النهاردة علشان تتوب. لو هو ما قالهاش مهم جدا نفصل بين الترجمة والتفسير. الخطأ الثالث فقدان النبرة. أحيانا الترجمة تبقى صح لغويا بس ميتة. الواعظ بيصرخ وانت بتقولها بصوت هادي كأنك بتقري خبر، أو هو بيصلي بخشوع وانت تترجم الكلام بصوت حماسي زيادة. النبرة مش رفاهية، النبرة جزء من الرسالة. ترجمة وعظة مش ترجمة تقرير. الخطأ الرابع الذعر عند الجمل الطويلة. أول ما الجملة تطول تبدأ تتوتر. هيخلص إمتى؟ الغلط إنك تحاول تحفظ كل حاجة وده مستحيل. الحل قسم الجملة في دماغك. خد الفكرة الأولى ترجمها وبعدين التانية. المخ بيتعامل مع أفكار مش 25 كلمة متواصلة. الخطأ الخامس نسيان إنك في خدمة مش استعراض. بعض المترجمين من غير ما يقصدوا يحاولوا يبانوا مميزين، يختاروا كلمات معقدة، يتفننوا في الصياغة. بس السؤال هل ده بيساعد الناس ولا بيخليهم يتوهوا؟ أفضل مترجم هو اللي محدش يحس بوجوده بس الكلمة توصل كاملة. عارف إيه المشكلة؟ كل الأخطاء دي مش في اللغة، هي في طريقة التفكير. والمترجم المحترف مش اللي بيعرف إنجليزي أحسن، لكن اللي بيتحكم في نفسه أحسن. تمرين 1 اكتشف الخطأ. God is shaping your character through this season. ترجمة مترجم مبتدئ: الله يقوم بتشكيل شخصيتك خلال هذا الموسم من حياتك بطريقة خاصة جدا من أجل مستقبلك. السؤال: ما الخطأ هنا؟ أعد صياغة الترجمة بشكل احترافي. الإجابة النموذجية. الخطأ: زيادة تفسير، إضافة كلمات غير موجودة، إطالة غير ضرورية. الترجمة الاحترافية: الله يشكل شخصيتك في هذه المرحلة. تمرين 2 فقدان الجو. النص الأصلي نبرة تعزية هادئة: I know you're tired but don't give up. ترجمة بصوت حماسي: أنا عارف إنك تعبان لكن ما تستسلمش أبدا.
السؤال: ما المشكلة؟ أعد الترجمة بنبرة مناسبة. الإجابة النموذجية: المشكلة النبرة لا تناسب الجو. الترجمة المناسبة: أعلم أنك متعب لكن لا تستسلم. تمرين 3: الترجمة الحرفية. He carried a burden in his heart. ترجمة حرفية: هو حمل عبئا في قلبه. السؤال: هل الترجمة سليمة؟ كيف تجعلها طبيعية أكثر؟ الإجابة النموذجية: الترجمة مفهومة لكنها ثقيلة. الأفضل: كان يحمل عبئا داخله، أو كان مثقلا من الداخل لا. 3 2 1 تحدي الحلقة. اسمع دقيقة من ترجمتك القديمة وحاول تكتشف: هل كنت بتفسر؟ هل كنت حرفي زيادة؟ هل نبرتك مناسبة؟ هل في تردد؟ اللي يقدر يعترف بأخطائه هو اللي يتطور أسرع. خلاصة الحلقة: لو تجنبت ال5 أخطاء دول هتترجم بثقة، هتحافظ على روح العوزة، وهتخلي الرسالة توصل نهائية. الترجمة الفورية مش سرعة ولا استعراض، هي أمانة ووعي وانضباط. الحلقة الجاية هنعمل تدريب عملي كامل نطبق فيه كل اللي اتعلمناه مع بعض خطوة بخطوة. لو الحلقة دي نبهتك لغلطة كنت بتعملها يبقى احنا ماشيين صح. راسلنا على صفحة الفيسبوك وهنبعت لك ملف تدريبات جاهز بإجابات نموذجية تقدر تتدرب عليها وتراجع إجاباتك. لو الحلقة دي فادتك اعمل لايك واشترك في القناة. اشترك في القناة وفعل الجرس وابدأ رحلتك معانا خطوة بخطوة.